سمعتوا بلي مقروط اللوز صنفوه كأفضل حلوة في العالم، ما ديناهاش غير في ال sport، حتى في الماكلة. مقروط اللوز العام اللي فات صنفوه من الحلويات العالمية ودا في الإحصائيات المرتبة الرابعة، وهذا العام داروا احصائيات جديدة وطلع للمرتبه الاولى عالميا. حاجة اللي ما نعرفوهاش باللي مقروط اللوز يتباع في جميع دول العالم والاسم تاعو ما بدلوهولوش، وماشي الاولين في الحلوى برك، في الماكلة كامل. الطبخ الجزائري صنفوه الاول عربيا والاول افريقيا وتخيلوا رابع عالميا. من الدول العربية واحد ما دخل معانا في التصنيف غير المغرب ودات المرتبة 36. انا كنت حسايب لي بلي الاكل التركي ولا السوري ولا المصري هو الاول، علاش؟ خاطش يديروا بزاف اشهارات للاكل تاعهم، mais بصح حنايا لا اشهار لا والو، البنة تحكي. الطعام ولا الكسكس قال لك هو يحتل المرتبة الاولى عربيا، وقال لك الطعام هو اكل جزائري 100%. الطبخ الجزائري هو الاول في العالم. ان شاء الله تربح ايمان خليف ونولوا الاولين في sport سكارا في العديان. كالعادة اذا عجبك الفيديو دير لي abonner وخلي لي commentaire. عجج في الجزائر يا بنات الجزائر، يا بنات الجزائر، يا اللي خليتو عقلي.